السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. رمضان بقى على الابواب، ورمضان يعني السحور، وسحور يعني الزبادي. شايفين ما شاء الله لا قوة الا بالله. بصوا الزبادي عسل ازاي، شايفين متماسك ما شاء الله، ما بيحصلهوش اي حاجة زي ما هو. بصوا بقى، حابة اوريكم كده. الله يا بطة، بصوا شايفين كريمه، ده مش زبادي، ده كريمه يا بنات. شايفين ما شاء الله، عملته بقى بطريقه حلوه جدا زي بتاع اللبان بالظبط، واحلى كمان، موفر جدا، سهل وبسيط. هقولك بقى على شويه تريكات كده وحركات هتعمليها عشان يطلع معاكي بالشكل الجامد قوي ده. بصوا بسم الله ما شاء الله عامل ازاي، زبده زبده زبده. تعالي بقى يلا بسرعه خشي كده على القناه وسمي الله وصلي على الرسول عشان تشوفي اسهل فيديو معانا النهارده. سهل جدا وبسيط وفي نفس الوقت مهم جدا. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونخش على الفيديو. بصوا حبايبي، انا معايا حله اهي على النار، طبعا النار واطيه مش عاليه، ومعايا كده كيلو من الحليب او اللبن اهو. بسم الله. وطول بقى ما اللبن على النار احنا معانا حاجتين، معانا المضرب اليدوي ده، ومعايا المغرفه. تمام. طول ما انا واقفه بسم الله الرحمن الرحيم ادوب كده او اقلب كده بالمضرب اهو، وشويه واعمل كده اهو باللبن. بسم الله. الخطوات دي بتديني قوام حلو جدا للزبادي. اي بخار في الميه موجود في اللبن هيطلع معانا، اي بخار ميه يعني يطلع معانا. وكمان القوام بيبقى طعمه حلو جدا، والوش بتاعه بيبقى حلو كده، والزبادي بيبقى متماسك كده وحلو في قلب العلبه معايا. فطول ما انا واقفه طبعا موطيه النار عليه. بسم الله اللهم بارك. وزي ما قلت لكم ده كيلو من الحليب يا جماعه، ولازم يكون من عند حد مضمون علشان يكون دسم كده وحلو، يدينا طعم احلى واجمل كمان. بسم الله. ودايما طبعا نسمي الله كده ونذكر ربنا، لا اله الا الله محمد رسول الله، عشان ان شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا اهو. وبالمغرفه، وطبعا على نار واطيه، وحاطه تحتيه الشياطه علشان ما يعملش اي طبقه من تحت كده، فيدينا يعني طعم مش احنا حابينه، او مثلا يطلع مثلا معانا فتافيت كده اللي هي بتتكون من تحت كده من القعر من تحت، فاحنا مش عايزين الموضوع ده مطلقا يعني. اهو اسيبه كده شويه، اقلب كده شويه وشويه بالمغرفه اهو. اسيبه مثلا 3 دقايق او 5 دقايق بالكتير، وارجع تاني اعمل نفس الخطوات. شايفين يا حبايبي؟ وطبعا النار واطيه خالص، شمعه عليه. بصوا حبايبي، اللبن ما شاء الله بيغلي اهو. شايفين بقى الفوم اللي على الوش ده؟ بصوا ده ما شاء الله يبقى بقى ايه على الوش كده زي الكريمه كده والقشطه، يبقى حلو جدا. بصوا طول ما انا واقفه جنبه بقلب بعمل كده، واروح رافعه كده زي ما وريتكم اهو. شايفين؟ هو بقى دلوقتي بيغلي برده، موطيه عليه النار خالص خالص، واخليه برده يغلي كده ايه شويه. هضيف له بس كده معلقه صغيره من السكر، بيديله بقى طعم حلو قوي، وبيشيل بقى ايه زي طعم الحموضه اللي احنا بنشوفه في الزبادي ده. فهي معلقه بس واحده صغير، معلقه شاي صغير اهو. بسم الله. بحطها دلوقتي بقى ليه؟ عشان تدوب كده من السخونيه، واضمن ان هي ايه دابت كده، ما تبقاش محببه في قلب الزبادي وانا بعمله. بسم الله اهو. شايفين اهو؟ طول ما انت واقفه بتعمليه بنفس الشكل كده. الموضوع ده حلو جدا جدا لعمل الزبادي. بتوع الزبادي كلهم او بتوع الالبان كلهم بيجي بيعملوا صنعوا الزبادي بيعملوا بنفس الطريقه دي كده بالظبط. واللي شغال مع حد بتاع زبادي او في محل زبادي او محل البان هيقولك ان الطريقه دي فعلا احنا بنعملها بنفس الشكل كده اهو. بسم الله. شايفين؟ هو بقى دلوقتي ايه بيغلي، بس طبعا عشان على طول بقلبه فبيرجع يبرد معايا تاني، وده المطلوب، اللي هو كل ما بيبرد كل ما بديله غلوه تاني، علشان اي فيه بخار ميه يطلع، وكمان ايه يبقى قوامه حلو قوي معانا. بصوا شايفين؟ يا رب بس يكون الكاميرا موضحه اللي هو بيغلي اهو. بصوا اهو، هياخد بس غلوه كمان، وهطفي عنه واخليه بقى ايه لحد كده ما يبرد شويه، وياخد كده زي دمعه العين بالظبط، يبقى الحراره بتاعته زي دمعه العين كده بالظبط. طيب انا دلوقتي طفيت عنه، بس برضو طول ما انا واقفه كده رايحه جايه كده عليه برضو اقلبه نفس التقليبه كده اهو.
لحد كده ما يبقى دافي معايا، ما يبقاش سخن قوي ولا ساقع قوي. راحه جايه كده كل دقيقتين 3 اقلبه تقليبه واعمله بالشكل ده. بصوا انا كده خلاص طفيت عنه النار اهي، مفيش نار مشغله تحتيه اهو، تمام قوي كده. هخليه بقى كده ايه لحد ما يبرد، وكل شويه اعمله بنفس الشكل زي ما قلنا. بصوا بقى يا حبايبي، هنحضر الخميره بتاعتنا. معايا هنا كده معلقه من اللبن البودره، وده اختياري بس انا الحقيقه بحب طعمه قوي في الزبادي. انت مش عايزه تضيفيه خلاص براحتك، لو مش هتضيفيه تروحي حاطه على طول بسم الله اللهم بارك كوبايه الزبادي كده. زبادي بقى ايه بلدي، زبادي اللي هو تاني المعلب ده، الاتنين ان شاء الله ينفع اهو. هدوب بس كده شويه، دوبهم كده مع بعض عشان ما تبقاش ايه عامله لي تكتلات. احنا اول مره بس ما بنيجي نعمل الزبادي بنحتاج للكوبايه الزبادي دي، لكن بعد كده بقى بناخد الخميره بتاعتنا عادي من الزبادي اللي احنا عاملينه. فهي مره واحده بس اللي بنشتري فيها ايه كوبايه الزبادي. تمام اهو. ندوب كده كويس بقى لحد ما تبقى ايه قوامها كده كريمي اهو. وادي اللبن بتاعنا اهو دافي، يعني يا دوبك تقدري بس ايه تحطي ايه صباعك فيه كده، ميبقاش سخن قوي وميبقاش بارد قوي علشان ما يبوظش معانا الخميره. وادي الخميره بتاعتنا بسم الله اللهم بارك. ننزل بقى كده ايه بالكميه كده كلها. لما بيكون عندي بقى كريم شانتيه بحط برضو ايه معاهم برضو ايه معلقه، مش عندي خلاص ممكن على فكره نعملها من غير كريم شانتيه، ممكن نعملها من غير اللبن بودره، كان طبعا ما ينفعش من غير الزبادي. هنزل بسم الله كده الكميه كده كلها، واقلب بقى ايه كويس اللبن بتاعنا اهو. شايفين عشان اضمن ان اللبن كله مخلوط بالخميره بتاعتنا. اجيب بقى الاطباق او الكوبايات اللي انا او العلب اللي انا ايه هعمل فيها ان شاء الله الزبادي بسم الله اللهم بارك، واجهزها كده بالشكل ده اهو. ينفع بقى في اطباق، ينفع في كوبايات، في علب، ممكن كمان لو عندك حله كده صغيره تسيبيه زي ما هو كده في قلب الحله لحد ان شاء الله ما يبقى زبادي، وتاخدي منه بقى كده ايه في قلب الطبق على قد الكميه اللي انت محتاجاها. بصوا حبايبي ما شاء الله عملت ست اطباق اهو، وعملت كمان العلبه بتاعت الزبادي اللي احنا فضيناها. شايفين ما شاء الله ده كله ما شاء الله من كيلو بس اللبن. طبعا ما شاء الله الكوبايه يعني الاطباق ما شاء الله حجمها كويس ومليانه، مش نصها فاضي ولا حاجه اهو. شايفين ما شاء الله. مش هحط بقى ميه ولا اي حاجه، بس يا دوبك انا بس هدفي الفرن. ما تسخنيش الفرن قوي قوي زياده عن اللزوم عشان ما يموتش معاكي الخميره ومش هيربط معاكي، لكن انت بس هتخليه دافي من غير ما نحط ميه في الصينيه ولا اي حاجه. هغطيه بقى كده ان شاء الله، واخليه بقى ايه اقل حاجه يعني من 4 ل6 ساعات اهو. عايزه بقى تسيبيه لتاني يوم مفيش اي مشكله. طب لو ما غطيناهوش او مش عندي غطا ممكن تحطي على وشه اكياس بلاستيك، وممكن ما تحطيش حاجه خالص اللي يعني اللي يريحك. فانا بقى ان شاء الله هحطه دلوقتي في الفرن. دلوقتي مدفيه الفرن، هسيبه بقى ان شاء الله لمده كده 4 ساعات واشوفه عامل ايه. لو لقيته مسك معايا تمام، ما لسه ما اتمسكش هسيبه كمان ساعتين، طبعا على حسب درجه الحراره، لان دلوقتي الجو ايه مش سخن او مش ساقع قوي. يلا بينا بقى اغطيه واحطه في الفرن. بصوا حبايبي ما شاء الله سيبته اهوت في الفرن لحد تاني يوم. زي ما قلت لكم ممكن تسيبيه من 4 ل6 ساعات تمام مفيش مشكله، وبعد كده تدخليه. بصوا ما شاء الله شايفين تحفه تمام. بصوا ماسك ازاي، متماسك ازاي وزي الفل، ما حصلوش اي حاجه. حلو جدا يا بنات، تحفه، طعمه تحفه وموفر جدا، وكفايه اللي انت عاملاه في البيت نظافه ومفيش بعد كده، ما بياخدش معاكي وقت ابدا. بس اهم حاجه زي ما قلت لك ما تسخنهوش زياده عن اللزوم، الفرن معاكي ما يسخنش زياده عن اللزوم، وتجيبي لبن يكون من مكان موثوق منه، وتعمليه بنفس الطريقه اللي انا قلت لك عليها. حلو قوي قوي، جربيه ان شاء الله يعجبكم. ويا رب بقى يكون الفيديو النهارده عجبكم ويكون خفيف على قلبكم. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي، ولو عجبكم بقى الفيديو متنسونيش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس واللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.